بوطبع. عباك هو يقول لي واحد الراس نعطيك واحد الكف نغاشيك، اقسم بالله نغاشيك. ها مازال شوية خبز، هذا اللمسة الاخيرة. شحال نكره. بياتنا البنات، est-ce que ديروا المعدنوس في الكباب ولا لا لا؟ نديروا المعدنوس كاع، نديروا المعدنوس، mais ما نرميوهش في الزبدة واسمو يتقلع هكذايا، يتحرق كلش. تجي بالطبع. راحي راحي. هذا بصح خلاص تقلع كلش مرقي. على حسب les cailles اللي درتيهم داك مرقي النهار في برك. الزيتون مساكن.